هاي مستر 24. Bye يا مستر 24. شو نسوي نقتل؟ اي هاي مشكلة، ال reload مالتي شوية بطيء، فنعبي نطلق، نطلق من سحب. وانظر قاعدين نفس المكان. فهمتم شلون؟ بس من ال A عند مكشوف. جماعتنا اخذوا ال A. اخبار جيدة. Okay. هذا صاحب بصفي. M24 ميت. واحد من هنا ورا الحالات ما شفنا. ذاك واحد، ذاك واحد، ذاك واحد. ذاك واحد، ذاك مو واحد. ابلع ابو الشيرمان. سنلعب مرة الاخ. شوف ال reload خاف، شوف ال depression مالته خراب بيس. مو depression ضيم والله. قد مالته ال depression. سالب 15. فد شي زاوية خرافية. M4 تصاحبنا. الاختل انا مكشوف. لعبوا شيرمان، يلا على الاقل كتبت ابو شيرمان. صعب ال T 34 عبر، بس ابو شيرمان مطبقه ما يعبر. دفاع الجو هنا أنا. ذاك واحد، ذاك واحد، ذاك عادل لما يتعادل والله. ابلع ابو كيفي. حسن ابو ال T 34 يساري، دفاع الجو يميني. خلي عبي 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 عبي. تعال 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 تعال. ما اعرفك ودادك ما اعرفك. ابلع T 34. اعرفك عبالك. هيهات. ياك ساعة من عندي مرة لفت مو ساعة. بس بعد نبقى نعتمد على جماعتنا لكي يفوزون. انا خايف ازمة بالدفاع الجوي. الدفاع الجوي الاخر ضد الذخيرة شي. بدل اتشي، بدل اتشي، بدل اتشي. يا رب الجو. شو يعني؟ واحد، هذاك لا، كتابة 3. وين راح؟ هنا. هذا. ابلع، كتابة 30 موت هسه. أول كلاية. واحد قاتل وراي التلة. مجموعة من هاي الجهة. وانا ما اقدر اشوف شو اسوي. صعب. ما اشوف والله، مثل ما تشوفون. باختصار ما اقدر اشوفهم. اوف طشر صاحب والله. M41. ابدع بالشرمن ابو ال M4. Team ما تستسلم، الله يرحمنا. لحظة، شفت حركة هنا. عجيب. يعني ال team مالتنا نستسلم، شو نسوي يعني؟ هذا قاعد هنا جاكيت. وال team عدد صغير مو كبير كلش، بس هم ماخذين عينه وكاتلين. ذاك واحد. خليه يقترب، خليه يقترب، خليه يقترب، ما يشفن. يلا تعال. المسافة والله من هنا أكيد. 400 500. بلعب الشيرمان. أخ. هذا السويدي. ابو راس مدبب. بالك ما اقدر اكتلك يعني؟ او اعوفك؟ طيتك شيت. انا اسف. انا اسف والله ما اسويها. حاولت لا تراي. البرجات ما تصير بطيء حيل. العبي المرة جيبه جيبه يلا. ابلع ابو الشر ابو الهاي السويدي. مو ساعة خطاك، خطاك مرة بس مو ساعة. ذاك واحد. انا ما اعبي، خل اعبي مرة. ترى ما عندهم اي شيء يقدر يسوونه. okay. هذا واجد يتقدم علينا. وش بال open. شكله واثق. اوه دول اثنين جنبوات. واحد يبغى عليه والله. جامبو يبغى عليه. بنلعب الجامبو الاول. تستهزئون بي عندكم؟ تستهزئون بمصطفى؟ انا لكم. اذا ما استهزئ بيكم. أول مع 10. هاي خسروا بعد، ما يفوزون مستحيل. والله يفوزون، انا كاظم طريق صعيب بس هم هواي. واحد يراقبني ماخذ له شغله، هذا يراقب مصطفى. اوف يلا. ابلع. هذا ما عنده شغل، عمل بس يبغى على مصطفى. ايش بيك والله، ايش فيك انت عمو؟ بلعب الجامبو. قوة اثنين. اي بس دوجك اقتل واحد من جماعتك، الحين تخيل يعني. هسه اجى دور عليك، اجى الدور. اجى الدور عليك. بس اعبي اكتلك، بس اعبي. اعتبر روحك ميت انت بعد. صاد M4 ما ادري شيرمان. شيرمانات. اوه ذاك واحد يسار. اقتل هذا مرة. انا اقتل ذاك مرة. هذا قتل بعد. اعتقد صار بداء الجبن. هذا داء الجبن انه يخافك واحد يقتله. okay okay واحد هناك دقيق. واحد كان هنا. ايه هذاك قتله nice. اذا ذاك بالشيرمان يدنه. بس صار وايد ناس يعقدون عليه، خاصة الجامبوات. ابلع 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 راح لك شيرمان. لكن دفاع جوي بدي ادخل اتشي. الدفاع الجوي يفيد الاتشي على مود نخلص من عنده بعد من شره. من قاتل او من طيارة. طيارة كبيرة حيل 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 ورجع علينا. تعال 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 تعال. اخذك طقك مدفع 128. راح اسوي لك over pressure. اي تعال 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 تعال. لا. ما اعتقد اقدر اجيب لنا بهالدقة. مو هيك مدفع. صعبة. والله انقلبت عليهم خراب الليس كيف محترفين اللي عندهم. اوه ذا كان فوق ذا كان فوق. مالس مالس. اوكي اتشي بلعب بالاتشي. قلت لك كل شيء، قلت لك انا قذيف تقتل كل شيء. دفاع جوي على طيارات على دبابات على كل شيء كل شيء. انا دائما شوي استخدم الاتشي، الاتشي في دفاع الدبابة. اوكي 8 كان مو؟ ايه اول على ال game. Yes يلا no problem. GG game شباب. انتصار وساحق، انتصار ساحق عليهم، انتصار ساحق باسمي يعني. أوه. اسم مصطفى ذاك واحد. GG game guys، GG game. تطلق علي اخر مرة بس ما صارت. يلا شكرا على المشاهدة، تنسى ال like والاشتراك ونشوفكم على خير. تشاو.